السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه طبيعيه ضد البرد. غنحتاجوا لهاد الوصفه هذه السكينجبير طري، 6 ولا 7 الحبات ديال القرنفل، العصير ديال نص حامضه، وكاس ديال الماء، وبطبيعه الحال العسل الحر. اول حاجه كنقوموا بها هي كناخذوا واحد الكاسخول، كناخذوا داك السكينجبير طري، كنقوموا بالحك ديالو على هذه الطريقه بحال هكذا. The way she's approaching us, I disassociate, exfoliate, the renegotiate. She's closing up, come to visit me. She say that she the loneliest and it's hard to open up. انا هنايا استعملت واحد الكميه ديال شخصين ديال يومين، يعني ماشي ما درتش كميه كثيره. تقدروا تضاعفوا المقادير الا بغيتوا، الا كانوا عدد الاشخاص ولا عدد الافراد كثار. من بعد ما حكيت داك سكينجبير غادي نضيف عليهم هاد الحبات ديال القرنفل وهاد نص عصير ديال كاس ديال الحامض، وغنضيف عليهم كذلك الماء، وغادي نردهم يغليو مزيان من فوق العافيه على نار هادئه. العسل ما غنضيفوش الان حتى غادي يغلى ليا مزيان هاد العناصر كامله. منين يغلاو وتكون هكذا بحال دابا هكذا كيخرج منهم الفوار، عاد من بعد غادي ناخذ واحد المعلقه ونص ولا 2 معالق كبار ديال العسل اللي يكون طبيعي وحر، ونضيفهم عليهم. وغادي نطفي على البوطه ديالي، ما غاديش نخلي العسل باش يتحرق، انا بغيتو غير يدفى ليا في المحلول ديالي. الان من كنكون خلطت جميع العناصر، كناخذ واحد الكاس واحد المصفات وكنصفي فيه الكميه اللي باغا نشرب، وكنغطي الاخر ونخليه انه قد ما خليته يبقى فيه ويطلق فيه العناصر كامله تطلق مع بعضياتها، قد ما كيكون هذا المحلول ديالنا كيكون كونسونطري وكيكون مجهد وكيكون مزيان لينا. كتشربوه في الليل قبل ما تمشيو تنعسوا، وما كتشربوش من موراه الماء. والغد ليه كاع اللي عنده مشاكل ديال الحنجره، كاع اللي عنده مشاكل ديال البرد، كيولي مزيان.